السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم الكتريس من مكناس. اليوم جينا لكم بواحد الريسيبتور جديد. حسب ما كتشوفوا ايكوسونيك ميني 300 استرا. هذا الريسيبتور هذا يعني فيه واحد الميزات جديده شويه. فيه خلاص كيدعم داك الملتي ستريم. يعني الانسان اللي مثلا ما عندوش مثلا الانترنت، يمكن له يدير تفصيل. يعني البارابو يديرو في اتلانتيك بيرد ولا يعني يعني اتلانتيك بيرد. فيه القنوات تي اف 1 فرانس 2 فرانس 3 يعني غراتوي، يعني بار انترنت. هانتوما كتشوفو خلاص فيه بي تي في، ها هو خدام واي فاي. هانتوما كتشوفو الميزات اللي كاينه فيه. الريسيبتور هو هذا، هانتوما كيفاش كتشوفو دابا. عنده مخرج واحد ديال يو اس بي. خلاص هنا كاين كابل كواكسيال ديال السينيال. هنا لونتي هاي كتشوفوها، الكابل اش دي، وعنده الكابل اليمونطاسيون. دابا ننتقلوا ان شاء الله باش نوريكم كيفاش انكم ديروا لا ميزاجور ديالو. هاد الريسيبتور مازال جديد، يلاه عاد خديتو حاليا. نديروا لا ميزاجور ديالو، تشوفوا الطريقه وتشوفوا كيفاش كتم الفلاش الريسيبتور. هانتوما كيفاش كتشوفوا دابا، حنا جينا دابا لهنا البيسي، حلينا السيت خاص مرسات بوان نت. هذا هو السيت اللي كيهز منه الانسان الفلاش. كما كتشوفوا دابا جينا نقلبوا على الفلاش ديالو هنا. هانتوما كتشوفوا الفلاش اللي كاين دابا حاليا، هو حاطينه عاد ريسيبتور جديد. هانتوما كتشوفوا كنجيو كتريشارجيو الفلاش من هنا. كنديرو هاد لاست فيرزيون. ننتظروا واحد شويه، ربما عندهم شي مشكل في الانترنت ولا شي حاجه شويه ثقيله. انا كنت ديجا قبلت، يعني قبل ديجا انستاليتو. المهم خلاص الفلاش هو هذا، نوريكم. ريت تما تيشارجا تما. هانتوما تدخلوا هنا تيشارجمون. خلاص الفلاش هو هذا. تير أست... تير استا تير استا. هانتوما كتشوفوا الفلاش. نجيو هكايا نديرو الفيشي اكستريفيري. نحلو الفيشي هنا. هانتوما كتشوفوا الفيشي هنا هذا، غندير له كوبيي وغنصيفطو لاكلي. هانتوما من بعد ما نزلنا الفلاش في لاكلي يو اس بي، دابا درنا لاكلي يو اس بي في الريسيبتور. هانتوما كتشوفوا دابا نوريكم الطريقه كيفاش دوزوا الفلاش. الطريقه هانتوما تشوفوا دابا نوريكم الطريقه ديال الفلاش. نبركو على المينو هنا. نصافي لما كتشتي كيكون بالسبعمية. نغيروا اللغه دابا يعني الفرنسيه. من بعد كتجي لهنا الريغلاج، كدير لا ميزاجور. ها هي كاينه ميزاجور اوكي.
كتدخل هنا ميزاجو انيفو كارت يو اس بي. اوكي، نقلبو على الفلاش دابا فين حطيناه دابا. ها الفلاش، ها هو تيراسا. دابا نتوما كتشوفوا كيفاش كيدوز الفلاش دابا. يعني في هاد الحاله يعني ما حاول انك ما تمشيش تطفي الريسيبتور مثلا او تقطع عليه الضوء او شي حاجه، يقدر يتبلونطا الريسيبتور. الحسن خليتي تيكمل الفلاش يعني كامل. نتوما كتشوفوا دابا كيفاش هو الفلاش هو داز. دابا ندوزو ان شاء الله باش ناكتيفيو بعدا الويفي. هانتوما كتشوفوا كنبركو على المينو هنا، كنمشيو ادروات، نعاودو اللغه نغيروها. ملي كيتفلاشي يقدر يمكن ليه يتبدل اللغه ديالو. هنا غندوزو هي كونفيغوراسيون دو ريزو دي ريزو. ها هي كنديرو هنا كونفيغ. دابا نوضعو لا كلي يو اس بي في الريسيبتور، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش. هانتوما كتشوفوا دابا حيدنا لا كلي يو اس بي كنا درناها، دابا درنا لا كلي ويفي. دابا ندوزو ندخلو الويفي في الريسيبتور. كتشوفوا من بعد ما دخلنا الكود الويفي كنجيو هنا كنديرو ليان، كنتسناو يعطينا ديك. هاي نتوما كتشوفوا ديك هو كونيكسيون سوكسي. كنجيو هنا كنخرجو. هنا كتشوف هنا خلاص، هنا فيه خلاص ديجا كيعطوك فيه واحد لابورمون ديال ستار كام برو، ديجا يعطوك فيه عام. نوريكم هذا باش تشوفوا تعاود تاكدوا منها. كنجي لافكاس ام اي، افكاس اوبسيون، كيجيو نيتورك شيرينغ. هي ستار كام برو. كنعطونا ديسبلاي ستاتيو ستار كام باش تاكدوا بان لابورمون الى ديجا اكتيفي جديده ماشي شي وحده قديمه. نتوما كتشوفوا لا دات، ها هي اكونت ريجسترد سكسسفلي اويت اكسبيريد. هانتوما لو 7/12/2020. نتوما كتشوفوا دابا شنو كاين هنا. من بعد كنخرجوا دابا نمشيو نشوفوا لي شي واش خدامين. هانتوما كتشوفوا دابا هما شي هما ديجا اكتيفي، هما شاعلين دابا بالخضر بان الى خدامين. هانتوما لي بيان سبور. Les hommes en blanc, ce sont les Ulstermen, ça concerne la poule de Clermont. Ce match-là, Clermont qui avait gagné à Bath vendredi soir. Super essai conclu par Reading. On apprécie la passe au pied de Burns et McCloskey qui joue bien le coup. Regardez, en seconde période. وي يمكنلك اصلا تزيد فيه حتى الاي بي تي في. الا بغيتي تزيد فيه كتجي مثلا لهنا، هو ديجا عطينا فيه غير عام ديال لابورمون ديال السيرفر. كيجيو لهنا ريغلاج افكاس ام اي، افكاس اوبسيون. انت عندك هنا خلاص اما كدير سمارت بلس او امازون او سانسات او هذا اكستريم تا هو اوبن تا هو النوع ديال الاي بي تي في. ياك تدخلوا اللي بغيتي. كتجي مثلا هنا سمارت بلس. اوكي، كدير هنا اكتيفي كود، كتدخل الكود ديال اي بي كدير كونفيرمي بالزرقاء. من بعد ملي كتسالي كتخرج كيعطيك هنا لا دات.
كما كتشوفوا دابا هنا كيجيونا في التيليكوموند كتبرك على هاد لاتوش هادي، هاهي كتشوفها في الاخر، ها هي كتبرك عليها كيعطيك هنا الاي بي تي في هنا، كيجي هنا خاص النوع اللي دخلتي، كيجي هنا سمارت، دخلتو انا في سمارت بلس، كما كتشوفوا هاد لي بوكي كاينين هما كاينين هنا، هادي بيان سبور نجربو شي وحده فيهم واش خدامه. في السنوات الماضية كتشوفوا نتمنى أن يكون هذا السنة ويكون يعني حتى السيرفر الاي بي تي في عندي سريع كما كتشوفوا، خاص تكون جودة في الانترنت. يلعبها في الوسط تروح لكيفن دي بروين، لم يتمكن منها جيسي لينغال، لوك شو صراحة جحا انطلق لوك شو يلعب منطقة الخطورة. ومايوركا لديه 14 نقطة، ايبار لديه 15 نقطة من ديليبار في ماشي نشوف القنوات الفرنسية. الحقبة يا ديليبار من ديليبار. D'ailleurs, un critère déterminant dans leur recherche. Avoir une vue sur une verdure. Les sages à la voix et au visage d'ange. نتمنى ان الشرح ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وتشاركونا في القناه ديالنا، وتفعلوا الجرس، ديروا لايك للقناه. شكرا. Après ses études, elle était revenue.